يا ريت ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتسلخوا لايك وتعملوا شير لأصحابكم مشان يستفيدوا مثلكم، واللي في عنده أسئلة أو أفكار لدروس معينة يكتبها تحت. الاشي اللي بعده بدنا نحكي عنه اللي هو الداكت ترانسفورميشن. خلينا نفتحه. إذا بالنسبة للداكت ترانسفورميشن هاي يعني مهم كثير إلك كمهندس تكييف بتشتغل في المشاريع، إنه أنت مثلا كنت ماشي في الداكت وواجهتك شغلات مثلا معيقات، مثلا كان في طريقك أجى معك كيبل تري، أو أجت معك ماسورة مي، أو في كان عندك زي دروب بيم، يعني اللي هو الاستراكشر تبع المبنى عمل لك مشاكل، انه في عندك دروب بيم مثلا في الطريق او اشي زي هيك. شو انت كمهندس تكييف في الموقع شو تتخذ قرارات، انها تكون القرارات لها اساس علمي، بناء على هذا الاساس العلمي انت اتخذت هذا القرار مشان تعمل ترانسفورميشن للدكت، اللي هو تغيير في الدكت، سواء في طوله في عرضه في اتجاهه لهذا الدكت، وكيف انت تقدر تتجنب هذه المعيقات اللي بتكون موجودة في وجهك. طبعا بكون في بالنسبة للبايندر هذا طبعا بعطيك شو المشاكل اللي بتواجهك وكيف انت تعملها. فمثلا اول شغلة بدنا نحكي فيها انه في الدكت ترانسفورميشن يعني كشرح، اللي هو الشكل هذا الشكل هذا، انه انت مرات بكون الدكت ماشي مثلا الجهة الطويلة مثلا بتكون بالعرض، الجهة الطويلة مثلا بتكون بشكل أفقي، والجهة القصيرة من الدكت في أبعاد الدكت بتكون باتجاه عمودي. فمرات أنت يحتم عليك أنك أنت زي اللي تقلب الدكت، يعني زي كأنك تقلب الدكت مثلا على سيفه، انه تحول تلعب في الدكت بحيث انه تغير ابعاده بطريقه، بس مع هيك انك انت تحافظ على نفس الابعاد. انه مثلا هنا عندي اذا بتفهم تقدروا تفهموا علي بالنسبه للسكتش، انه هنا عندك هذا الدكت ماشي في الطريق بالاتجاه هذا اللي هو اتجاه افقي، بس شو صار عندنا بالنسبه لهذا اللي هو العرض تبع الدكت، نعتبر انه هذا هو عرض الدكت وهذا نسميه طول الدكت. طيب بالنسبه لعرض الدكت هذا، كان الدكت وهو ماشي بتلاحظ انه كان عرض الدكت قصير وسماه اكس، وبالنسبة اللي هو طول الدكت كان قصير سماه اكس الطول، بالنسبة للعرض كان طويل وسماه واي. هسه هذا بده يعمل له ترانسفورميشن بس يحافظ على نفس الاريا هاي اللي هي الاكس والواي، يتحافظ عليها. فبتلاحظ كيف انه هذا الدكت كان ماشي، بعدين صار عندي اللي هي عملية الفتل لإله اللي هو الترانسفورميشن من هان، بعدين اجى مثلا كان هذا اللي هو الجهة الطويلة هاي نفسها هاي اللي هي واي، وكيف عمل زي سلوب بالشكل هذا، عمل سلوب وقام نقص من ايش من قيمة واي، واجا بنفس الوقت لو اخذت مقطع عرضي من هذه الجهة بتلاحظ انه زاد في الطول، عندي زاد في طوله اللي هي هاي صارت اللي هي قيمة واي. فاذا بتلاحظ انه قيمة واي هون نفسها اللي هي قيمة واي اللي هون، وقيمة اكس اللي هون نفسها قيمة اكس اللي هون، يعني زي جاب الدكت وزي عمل له تويستنج اللي هو افتال او اشي زي هيك 90 درجة، بس حافظ على ايش، على المقطع تبع الدكت او الكروس سكشن اريا، حافظ عليه. لما انا احكي كلمة كروس سكشن اريا في الحديث تبعي بدك تعرف انه هو بكون الطول في العرض اللي هو اسمها الكروس سكشن اريا او مساحة المقطع تبع الدكت. فاذا الكروس سكشن اريا ضله نفسه، الكروس سكشن اريا هون نفس الكروس سكشن اريا هون، بس هون اجى عمل ترانسفورميشن للدكت. طبعا هذا عملية الترانسفورميشن مش هيك، فخليني لو انا اعمل زوم بالشكل هذا، هون بشرح لك قديش القيم الريكومندد بالنسبه للسلوب. هون بقول لك انه في الحاله هاي هذا الضلع الموجود عنده بده يكون في سلوب له، انه بقول لك كل واحد انش واحد لانش لسبعة انش ريكومندد فور هاي فيلوسيتي، اذا كان الهواء الماشي هاي فيلوسيتي اذا بكون السلوب واحد لسبعة، واذا كان لو فيلوسيتي الهواء بكون السلوب الريكومندد واحد لأربعة. شو يعني سلوب؟ يعني انه انا كل ما امشي 7 انش طول معناته في عندي ما ايش بنزل لتحت 1 انش.
إذا كل 7 إنش بنزل 1 إنش. لو كانت هذه المسافة من هون لهون فلنفترض طولها 21 إنش، 21 إنش يعني عندي 3 سبعات، وبالتالي عندي 3 وحدات. فإذا إذا كان عندي طوله 21 إنش معناته أنا مضطر أنزل نزول من هون 3 إنش. 3 إنش تقدر تحكي تقريبا حوالي 7.5 سنتي، بينما ال7 إنش خلينا نحكي تقريبا حوالي 17.5 سنتي. فإذا 7 إنش كل 6 إنش بيطلع عندي 150 17.5 سنتي تقريبا. ال7 إنش هذول بيطلع عندي، وبنزل طبعا كل 17.5 يعني بدنا نضرب في 3 بنقدر نحكي 45 تقريبا نص متر. يعني لما كان معي نص متر طول بالشكل هذا أنا نزلت 7.5 سنتي سلوب. بس في هاي الحالة إيش إذا كان هاي فيلوسيتي، بينما إذا كان لو فيلوسيتي عندي بكون في هاي الحالة لازم أنزل إيش كل 4 إنش 1 إنش سلوب. هذا بالنسبة لإيش للدكت ترانسفورميشن. وهذه طبعا الشرح اللي هون بشرح لك الحكي هذا بالنسبة لموضوع السلوب والتشينجينج اريا. طبعا هون في شغلة هون بتشوفها اللي هي 20%. بالنسبة لل20% هاي اللي هو برجع للشكل هذا اللي هو الفيجر 20. الفيجر 20 هاي بتحكي لك هون انه انت ماشي هون تعتبر انه هذه العقدة تبعت المبنى او الطابق اللي هو السقف الطابق اللي انت موجود فيه. انت ماشي بالدكت بالشكل هذا، اجاك مثلا فنفترض هذه مثلا باب او انه اي سكشن بيم او باب او اشي زي هيك. مهم بالنهاية انه الدكت من نفترض بده يمرق فوق الباب وفيش عندك غير الوسع هذا. ففي هاي الحالة انت بدك تضطر تغير في ايش في الارتفاع تبع الدكت او عرض الدكت، انك تغير في ارتفاعه. كان هون عالي هون صار اوطى، بس مع الحفاظ على ايش على طول الدكت اللي هي الحفاظ على القيمة هاي اللي هي الطول انك تحافظ عليها، بس اللهم تغير في هذا الارتفاع يعني زي تفغص وفغص. ففي هاي الحالة هون بقول لك انه انت اللي هو هذا الكروس سكشن اريا اللي هو المقطع تبع الدكت انا بسميه كروس سكشن. الكروس سكشن اريا بقول لك reduction of duct area not exceed 20%، انه انت بتقدر معك تنقص لحديت 20% من الكروس سكشن اريا وتقلل في ابعاد الدكت وتعمل ترانسفورميشن. طبعا هنا بقول لك هنا سي نوت بالنسبه لموضوع الميلان. بتلاحظ هذا الخط المقطع مبين معي انه كل 7 انش بدي انزل ميول 1 انش. بالنسبه للخط الثاني انه كل 7 بدي انزل كل 4 انش بدي اعمل ميول 1 انش. بس بتلاحظ بالنسبه للخارج من هون مجبور انك تعمل الميلان 1/7. هون في عندك اوبشنال يا 1 يا 2. اما بالنسبه للطالع الهواء الطالع مجبور انك تعمله 1/7 عشان يكون جريان الهواء او الفلو بكون اسمه لامينار فلو اللي هو فلو خطي بكون. فاذا هنا الهواء بكون ماشي زي هيك وبنزل بكسح كمان مره مشان يرجع الدكت لابعاده الثانيه، ابعاده اللي كانت موجوده هون. يعني الدكت كان ابعاده هون، انت فغصته فغص او يعني قللت من مساحته، بعدين عودت رجعته للاوريجينال ستيت اللي كانت موجوده هون او للابعاد الاصليه تبعته. فاذا في الطالع عشان يكون عندي لامينار فلو مجبور تعمل الميلان 1/7. وبالنسبه للنوت هي النوت اللي بيحكي عنها مكتوب هون نوت تحت الشكل انه 1/7 slope is recommended for high velocity، 1/4 slope is for low velocity بالنسبة للهواء الداخل، بينما الخارج خلاص 1/7. فإذا هذا الحكي اللي أنا هسه شرحت لكم إياه اللي هو الموجود في الجمل هاي اللي هو هذه الفقرة وهذه الفقرة اللي هو الحكي اللي أنا شرحت لكم إياه. طيب خلينا نرجع للشكل اللي بعده. طبعا فهنا عندك بالنسبة لهذا انه هنا في عندك كويل. اوكي الكويل تقدر تحكي مثلا خلينا نعتبره اللي هو الكولينج كويل او انه المكيف نفسه اللي هو مثلا الدكتد يونت الكونسيلد يونت. فلنفترض انه هذا هو عبارة عن كونسيلد يونت او اشي زي هيك. طبعا الفتحة تبعت اللي هو ابعاد الكونسيلد يونت بكون طبعا تختلف عن ديزاين الدكت. فهي الحالة بدك تعمل انت زي اشي اسمه زي بالماوث.
هذا اللي هو اللي كيف انه انت تعمل زي نقاص او ايش اشي بيزيد يعني مثلا. فهذا اللي بالماوث طلع اتجاه الهواء بالشكل هذا، وكيف شبكنا الدكت مع ايش، مع الكويل الموجود عندنا او الماكينه او شيء زي هيك. فبتلاحظ انه زاويه الميلان هون بتكون ماكسيمم 30 درجه زاويه الميلان زي ما انتم ملاحظين هون، وهي اتجاه الهواء. بس بينما لما خرج من الكويل بقول لك الزاويه تغيرت من 30 ل 45 درجه، وهون كتب لك ماكسيمم انها تكون 45 درجة. طبعا هنا في عندك تو اوبشن كيف انه انت تعمل التنقيص او البيل ماوث. هذا شكله زي الجرس، هيك جرس، فبسموه بيل ماوث اللي هو الثم الجرسي او شيء زي هيك بدك ترجمه بالعربي، بس هو اسمه بيل ماوث. فهون في طريقة ثانية انه انت مش تعمل الكسحة من الجهتين، تعمل جهة تكون ستريت وجهة تعمل فيها الكسحة طبعا بالشكل هذا. وانا دائما بفضل الاشي هذا، اولا اسهل للعمال في عملية تصنيع الدكت، اسهل للعمال في عملية تصنيع الدكت. وكمان هنا مثلا اذا في اي اشي بمرق تحت الدكت او اشي زي هيك او من الجنب برضه بكون يعني بشوف انه شكله يعني هيك جاي انسب، والهواء بكون لامينر فلو اكثر، لانه الهواء اللي من الجهه هاي بضله ماشي وبضله مكمل على نفس اتجاهه بدون ما يعمل عندي تيربولنس في الهواء. يعني هون بصير عندي تيربولنس في الهواء وبس، عشان هيك انه بدك تضطر انك تطلع من برا. هون بكون التيربولنس في الهواء بكون اقل. اكيد يعني لما يضرب في الكويل حيعمل تيربولنس، بس بالنهايه يعني بكون انت في عندك مجال انه الهواء يحافظ على استقامته على المشي تبعته. فاذا هذا الحاله الثانيه، جهه تعملها تكون مستقيمه، والجهه الثانيه من البيل ماوث تكون بزاويه 30 والطالع منه تكون بزاويه 40. خلينا ننزل لتحت شوي. هنا عندك انه هذا الدكت جاي عندك الشكل هذا، انه هذا عباره عن دكت دائري، وهذا الدكت الدائري انت بدك تضطر تعمله عشان في عندك هنا اوبستراكشن، بدك تحوله من دائري لريكتانجولار، فبالتالي انت بدك تحول في شكله. ففي هاي الحاله بدك تعمل بالشكل هذا زي تحويله. هاي تحويل العمال تبعين او اللي بيصنعوا الدكت بيعرفوا يعملوها هذه التحويله ما تقلق فيها. فبكون ان هاي تحويله تحولها من دائري لشكل ريكتانجولار بالشكل هذا، بعدين يدخل الهواء. طبعا هنا خلاص بعد ما تتعدي الاوبستراكشن هذا بدك ترجعه للاوريجينال ستيت انه يكون عندك دائري، وهذا الشكل المخروطي او التحويله اللي بتحول من دائري لسيركولار. طبعا هنا نفس الاشي كمان فرجيك كيف بحول من دائري لسيركولار، وكيف بكون ماشي الاير فلو، وبكون كيف طالع. طبعا هنا بقول لك نفس الديباجه انه الماكسيمم دكت اريا ريدكشن ما تزيد عن 20%. لو صارت 25% معناته لازم تلاقي حل ثاني. وهنا بقول لك النوت انه السلوب لازم يكون 1 ل 7، 1 to 7 سلوب is recommended for high velocity، 1 ل 4 سلوب for low velocity. يعني لو اجى الاشراف اجى تفلسف عليك بقول لك لا اعمل لي انا السلوب 1 ل 7، بتقول له لا يا معلم وقف عندك، هذا السيستم تبعنا low velocity مش high velocity، وانا في اللو velocity مسموح اعمل السلوب 1 ل 4. اذا هذا اللي هو راوند داكت ترانسفورميشن تو فويد اوبستراكشن. كيف تعملوا راوند داكت ترانسفورميشن من راوند ل ريكتانجولار داكت، وكان في عندك طبعا ايش اوبستراكشن. طيب هون في حالة الشكلين هون اللي هو بقول لك الايزيمنت كفرنج اوبستراكشن. طيب هون في عندك كان مثلا ماسورة كانت معدية ماشي زي هيك، هل مسموح الماسورة تخزق الدكت وتطلع من الجهة الثانية؟ هنا السؤال اللي انت مرات او ناس بيسألوا عنه. انا عندي بايب، هذا البايب ماشي ومضطر انه الدكت برضو امشيه وفيش عندي وسع في السيلينج او في الفول سيلينج انه اتجنب هذه الماسوره. هل الماسوره اللي جايه في نص الدكت او بدها تخزق الدكت مسموح لها تخزق الدكت؟ هنا بقول لك اوكي مسموح تخزق الدكت بس حسب شروط معينه في تصنيع الدكت. فاذا هذا الدكت ماشي بالشكل هذا، بتلاحظ هنا الدكت بيجي عندك هاي الماسوره او البايب. هنا بقول لك بايب انسوليشن اللي هو عزل البايب. فاذا هذا البايب اللي مارق معي في الطريق كابستراكشن او كعائق لإلي. فطبعا هنا هذه صاج، هذا الشكل عباره عن صاج وهذا الشكل عباره عن صاج. فاجوا العمال فصلوا الدكت بطريقه، عملوا فراغ في نص الدكت بالشكل هذا، مش قاموا مسكوا الصاج تبع الدكت وقصوه بالمقص
وبعدين دخلت الماسورة وطلعتها من الجهة الثانية، هذا غلط الحكي. فإذا بدك تعمل أنت تفصيلي في الدكت في الصاج يكون بالشكل هذا الموجود عندك. وزي ما أنت ملاحظ هون بقول لك إنه المسافة هاي النزلة هاي تكون هون على عندي 4/10 من الطول اللي بصير عندك اللي هو ترانسفورميشن في الدكت. فإذا هاي المسافة تكون 4/10 والضايل بكون 6/10 ال. هذه ال اللي هي الطول من هان لهان قيمة ال، هيها قيمة ال. وهذه دي اللي هو الدياميتر تبع البايب اللي بعبر منه. فإذا بتعمل الشكل هذا بتقدر تفصله بالطريقة هاي. وهنا الاشي الافضل بقول لك انه الهواء يمرق بالشكل هذا. وهون الجهه هاي بدل ما تعملها طاجه هيك انك تعملها تكون مستقيمه فوق الماسوره، فهذه الجهه اعملها مستقيمه، والجهه الثانيه زي جناح الطياره عمل له بشكل هيك طاجه حلوه، وكيف انه الهواء بمرق بالشكل هذا وبضله طالع لامينر فلو بالشكل هذا بدون ما ياثر. وهون حط لك اللي هو 4 ال و.6 ال بالنسبه لايش للمسافه هاي. وهنا بكون طبعا بقول لك عامل لك شويه شرح انه 6.5 اشي 6.5 في دي مينيمم if d is larger than 4 inch اللي هي ال قيمه ال. هذه قيمه ال لازم تكون 6.5 انش في دي مينيمم. اوكي، يعني فنفترض الماسوره طولها عرضها جاي معنا الماسوره قطرها 3 انش، بدك تضرب 3 انش في 6.5. فإذا 3 في 6 18 ونص، الثلاثة 1.5، فإذا عندي 19 إنش ونص إيش اللي هو قيمة ال. إذا قيمة ال هسه صارت لأنه الماسورة 3 إنش صارت قيمة ال طولها حوالي 19 ونص إنش. فيعني تقريبا 20 إنش. خلينا نحكي بدك تضرب 20 في 2 ونص، نحكي 80 90 سنتي. فإذا قيمة ال بهاي الحالة بيكون طولها 90 سنتي إذا كان قطر الماسورة 3 إنش أو 7.5 سنتي. فإذا من ال 90 سنتي بدك تأخذ البوينت 4 من ال 90 سنتي وبتحدد اللي هو المسافة هاي، وبوينت 6 من ال 90 سنتي مشان تحدد المسافة هاي. فهون بقول لك ال اللي هو بيكون 6.5 دي مينيمم if d is larger than 4 inch. فهي بقول لك اذا كان اكبر من 4 انش من 4 انش بدك تعمل الطريقه اللي حكيت لك عنها. وهون مشرط لك انه تكون دي مينيمم اللي هو 6.5 دي اللي هي قيمه الدياميتر if d is larger than 4 انش. اذا كانت اقل من 4 انش طبعا بتقدر انه هاي مش تكون ريكومندد انك تضربها، مثلا تكون قيمه ال مثلا 5 مرات بالطريقه هاي. طيب نشوف الفقر الثاني. هون جاي عندك زي انجل بار داخل علينا كمان، وفي طريقة انه تفرجيك الهاي. فاذا بقول لك انه هذه المسافة من هان لهان قيمتها دي. فاذا الذنبة هاي اللي هي زي المذنب هالي بده يكون قيمتها 3 اي. وهون فرجيك كيف تصنيع الدكت اللي بتم في حالة وجود انجل بار، مضطرين انه احنا نخلي هذا الانجل بار يخزق الدكت ويطلع من الجهة الثانية. طبعا هنا بقول لك هنا كيف انه برضه المانجرز هاي ولا الهانجرز، هذول هانجرز طبعا. بالنسبه للهانجر اذا كان هانجر بدخل في الدكت اشي زي هيك، هون كاتب لك رايت وهون كاتب لك رونج. انا هاي الرسمه صراحه ايزمنت ريكوايرمنت بالشكل هون، انا كاتب رونج وهون كاتب رايت اذا كان في هانجر بدك تشبكه في الدكت. اذا هذا هانجر اللي هو زي اشي حماله للدكت، بس مثلا فلنفرض بدك تقدرش تنزل الحماله تحمل الدكت من تحت، انك تعمل الحماله تحمل الدكت من هون، فمسموح لك تخزق الدكت بهاي الحاله، تخزقه مسموح بحيث عشان الحماله تعدي الدكت وتصير تحمل هذا الدكت. هون بقول لك انه الحماله تكون بالعرض رايت بس ما تكون بالشكل هذا على سيفه، لانه الدكت مع ثقله حيصير يمزع في الدكت، وهاي حتكون زي السكينه قاعده بتقص الدكت شوي شوي، بينما العرض فيه مسافه معينه اللي تقدر انه ما تقص الصاج تبع الدكت، انه ما تشتغل هاي الحماله زي سكينه بالطريقه هاي. طبعا هنا انه كيف مسموح لك طبعا اكيد في عمليه الريدكشن هذا انه ما تكون اكثر من 20% اللي هو الريدكشن للاريا تبعت الدكت، بس في نفس الوقت مشان تحافظ على الاريا تبعت الدكت
مضطر مرات انه انت ايش توسع الدكت بالشكل هذا، توسعه مشان تكون المقطع العرضي هذا الاريا الكروس سكشن اريا للدكت نفس الكروس سكشن، يكون هذا زائد هذا مجموعهم يعطيك هذا. في حالة انه دخل عندك الماسورة طبعا دي المذنب هالي هذا طبعا اللي هو بكون عبارة عن 3 دي، ومضطر انك انت تعمل ترانسفورميشن للدكت بالشكل هذا، او انك تعمله انه يكون برضه نفس الاشي بالشكل هذا. وهنا محدد لك انه السلوب يكون 1/7 ماكسيمم سلوب، وبنرجع لقصة السلوب اللي هي 1/7 recommended for high velocity، واذا كانت low velocity بكون السلوب عندك 1/4. فاذا هذه هي قصص انه كيف تعمل ترانسفورميشن للدكت. الاشياء هاي طبعا انت بتقدر تقراها بينك وبين حالك. خليني اذا في مجال اقرا لك اياهم على السريع، يعني تاخذ منا بجوز حوالي 3 دقائق 4 دقائق. هون بقول لك duct reduction increment، بقول لك هون accepted method of duct design usually indicated a reduction in duct area after each terminal and branch take off unless the reduction of at least 2 inch. اوكي، هذا بقول لك كيف انه انت تعمل تنقيص للدكت، انه انت ماشي في الدكت، يعني هذا بنشرح عنه اكثر. بس تذكروا قصه ال2 انش، انه انت مثلا ماشي في الدكت، مثلا انه كان الدكت طوله او عرضه متر، وعملت منه برانش مشان يعطي مثلا غرفه على اليمين، بعدين الدكت الهواء بكمل، فهي الحاله صارت كميه الهواء اقل، وبالتالي انت لازم تقلل ابعاد الدكت. فهنا بقول لك انه اذا كان مثلا الفرق بابعاد الدكت مثلا طلع معك 1 انش، ما فيش داعي انك انت تنقص في ابعاد الدكت، لا خلي الدكت يمشي على نفس الطول بالعرض لحد ما تشوف انه وصلت تقريبا اتليست 2 انش فرق في الابعاد. وقتها بتعمل ريديوسر او نقاص، وبتخلي الدكت مثلا من متر بتعمله عرضه مثلا او طوله بتعمله مثلا 5 عرضه، هو عرض في ارتفاع الدكت، عرض في ارتفاع. اذا بتكون تعمل عرضه بدل متر يكون العرض انك تعمل عرضه 95 سنتي، لانه 2 انش يساوي 5 سنتي. فاذا شفت انه تقليل بصير انه 2 سنتي فرق في العرض، وقتها انت بتعمل نقاص. بس انا شخصيا يعني ما بفضل انه كل 5 سنتي، وهذا طبعا بيرجع لطبيعه المشروع. اذا كان مثلا دكت صغير وبرانشات صغيره، وقتها اوكي انا كل 5 سنتي بعمل نقاص. بس اذا كان والله دكت ضخم وبالشكل هذا، فلا انا ليش اعمل كل 5 سم نقاص واكلف، لانه تصنيع النقاص بكلف، والشيتات وباخذ شيتات اكثر، دكت شيت اكثر او صاج اكثر، شيت اللي هي لوحات، خلينا نحكي من الصاج، الواح الصاج، فباخذ الواح صاج بزياده. فبالتالي انا مثلا بعمل اذا كان مثلا والله الدكت عرضه 1.20 متر او متر، لا خليني كل 10 سنتي اذا مثلا اعطى برانش او في تفريعه انه صار والله نقص معي الدكت 10 سنتي، وقتها انا بعمل نقاص عشان يعطيني انه يصير الدكت بدل ما يكون متر يعطيني انه يصير 90 سنتي. وبعدين اذا كان مثلا بدي اياه 95، لا بقوم بقول له لا خليه يضله متر يمشي لحد ما يعطي تفريعه ثانيه. اذا بقدر صارت مثلا 90 سنتي او 85، وقتها انا ايش بعمل النقاص تبعي. فهذه الديباجه بتحكي عن الحكي هذا، انه كيف عمليه تنقيص الدكت unless reduction of at least 2 inch can be made. however يعني بغض النظر انه it is recommended that the original duct size to be maintained. بقول لك الاكثر recommended انه انت تحافظ على طول في عرض الدكت، العرض وارتفاع الدكت انك تحافظ عليه، الدكت طول العرض والارتفاع. سيفنج هذا الحكي اللي انت بتعمله بقول لك بيعمل سيفنج ان انستولد كوست as much as 25%. يعني انت بتعمل سيفنج للكوست حوالي 25%. يعني بدل ما انت كل ما عرض الدكت ينقص 5 سم بتعمل لي في نقاصات، هذا بزيد عليك الكوست 25%. يعني بدل ما الدكت فلنفترض بده يكلفك $10,000، بصير الدكت يكلفك $12,500، لانه انت مهندس مش واثق من نفسك، وكل 5 سم هيك بتقعد انت تنقص في عرض الدكت. بينما لو انت تعمله كل 10 سم انت بتعمل سيفنج اكثر، لانه انت بتحافظ على الدكت يكون نفس العرض. طبعا هون بقول لك
can be realized by running the duct at the same size for several terminals. اللي هو التيرمينال يعني أكثر من تفريعة أو أكثر من جريل for several terminals، إنه تحافظ على مقاس الدكت. all duct size should be 2 inch increment. بقول لك إنه أنت الانكريمنت مسموح لك 2 inch preferably in one dimension. إنه الزيادة في الدكت يفضل في اتجاه واحد اللي هو نعتمد على الشكل هذا، مش في اتجاهين تعمل زيادة في الدكت. فبقول لك هذه انه يفضل preferably in one dimension only. the recommended minimum duct size بقول لك اكثر يعني يفضل انه يكون الدكت ابعاد الدكت اللي هو العرض في الارتفاع تكون من 8 انش في 8 انش في 10 انش. 10 انش يعني 25 سم في 20 سم، انه يكون العرض في الارتفاع من 10 في 20 for fabricated shop duct work. انه في الشوب يعني اللي هو ورشة التصنيع فور لتصنيع للورشة، انه يكون اقل اشي 8 ل 10. اذا كان اقل من هيك برضو بغلب الشباب اللي بيصنعوا الدكت في التصنيع تبع الدكت. طيب خلينا نشوف شو في مثلا اشياء انا كنت عامل عليها ماركينج. نشوف هذا بالنسبة لهذا نفس الاشي. هون بقول لك if the easement الايسمنت يعني اللي هو هذا الاشي اللي هو البايب هذا بسموه ايسمنت. شيء ابصر شو معنى ايسمنت، بس الامريكان هو هذا الاعتراض. بقول لك if the easement exceeding ال 20%، اذا هذا الاشي بقلل بزيد بنقص اكثر من of the duct area، اكثر من 20% من الدكت اريا، في هاي الحاله خلاص انا مضطر the duct is transformed، انه لازم نحول الدكت اوف سبليت انتو تو دكت، انه خلاص الدكت بنفصله بنحوله كانه دكتين. اذا كانت الكروس سكشن اريا اكثر، انه هذا البايب او الحركه هذا اخذ اكثر من 20% من مساحه الدكت، وقتها انا بدي افصله عن بعضه. وبقول لك when the duct is split or transformed the original area should be maintained. لما يصير عندك split بدنا نحافظ على الاوريجينال اريا اللي هو الفيجر 25، اللي هو هاي الفيجر 25 اللي احنا طلعنا عليها وشرحناها. فهون بقول لك شو السبب، انه خلاص انه المساحة يعني اكثر من 20% راح يوكل من مساحة الدك، ففي هاي الحالة خلاص مضطر اعمل الشكل هذا والسلوبات هاي. نرجع هون كمان مرة duct transformed figure 25 illustrates a duct transformed and a duct split to accommodate the cement, and in the second case the split duct act as cement. When the duct is split or transformed, slope recommended for the transformation should be followed. اللي هو الديباجة، كيف انه انت تفصلهم عن بعض بالشكل هذا. بقول لك هذا انه كيف عمل الشكل هذا وزاده، وهنا كيف انه فصل تام كلي بالشكل هذا، واللي هي الريكومندد سلوب الموجودة عندنا. يا ريت ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتسلخوا لايك وتعملوا شير لاصحابكم مشان يستفيدوا مثلكم، واللي في عنده أسئلة أو أفكار لدروس معينة يكتبها تحت.